السلام عليكم ورحمة الله. أتمنى أنكم تكونوا بألف خير وبصحة جيدة إن شاء الله. فاليوم إن شاء الله غادي نوجدوا بيزويش اللي هي بيتزا على شكل ساندويش، صراحة كتجي رائعة. فهادو هما المقادير المضبوطة اللي غادي نحتاجو. فغادي نبداو بالمقادير ديال العجين ديال لاباط. غادي نحتاج 2 ليف ديال الدقيق أو الطحين. غادي نحتاجو 4 المعالق ديال الزيت. غادي نحتاجو معلقه صغيره ديال الخميره وكاس ديال المدافي باش نجمعو عجينه وشويه الملح. بالنسبه للصلصه انا عندي صلصه طماطم اللي هي جاهزه. عندي العطريه غادي نحتاجو معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال السنيده، معلقه صغيره ديال التحميره، نص معلقه ديال السكنجبير، معلقه صغيره ديال البزار، نص معلقه صغيره ديال الخرقوم والثومه وشويه ديال الزعتر. عندي فرماج غابي، عندي فلفله اللي مقطعه رقيقه، وعندي البصله اللي مقطعه حتى هي رقيقه، وعندي الثوم وعندي هنايا البطاطس، البطاطا اللي هي مقطعه صغيره ومسلوقه. فنبداو على بركه الله. غادي نضيفو لافارين ديالنا. فهنا الزلافه وحده عامره والزلافه الثاني ما عامراش بزاف، يعني عامره غير شويه. فغادي نضيفو الخميره، غادي نديروها جانبا باش ما نخلطوش الخميره مع الملحه لان ما كتخليهاش تفاعل. غادي نضيفو الزيت، شويه الملحه تقريبا معلقه صغيره فعلى حسب الذوق كل واحد. صافي كنديروا الماء تدريجيا حتى كتجمع العجينه. فكنبقاو نضيفو الماء تدريجيا. صافي كنخليو العجين ديالنا كيتجمع. وتقريبا انا هنا داك الكاس يعني ما درتوش كامل، بقى واحد شويه. فمن بعد ما وجدت لاباط ديالنا كتجي على هذا الشكل، فهي كتكون خفيفه شويه يعني ماشي قاصحه، يعني بحال العجينه ديال البطبوط تقريبا. كيف كتلاحظوا شتيها كتكون رطبه. صافي غادي نجمعوها وغادي نغطيوها بالسلوفان ونخليوها جانبا حتى ترتاح ونوجدوا لاصوص طوماط ديالنا. صافي كنخليوها جانبا. دابا غادي نوجدوا لاصوص صلصه الطماطم. كنديروها هي الاولى، كنضيفوا العطريه ديالنا كامله، كنديروا الثومه، صافي كنضيفوا شويه ديال زيت الزيتون. هنا راه ما بانش في لا فيديو. صافي ومن بعد كنديروها فوق النار هادئه حتى كتوجد لينا. فبعد ما وجدنا الصلصه الطماطم دابا جبنا لاباط اللي من بعد ما ارتاحت لينا صافي وكتلقوها بالفينو، يعني كنديروا الفينو
كترى واحد شويه وكنبقاو نقرصوها فوق منه حتى كنحسوا بها انها صافي، يعني شربات داك الفينو مزيان صافي، وكنطلقوها بالمدلك ديالنا. فهنا غادي نقسمها على جوج صافي، كنطلقوها على هذا الشكل. فانا درتهم كبار شويه، فممكن هذا العجين يعني ممكن انها تخرج لكم ربعه ديال البيزويش. انا درت غير جوج. مهم ان لاباط ديالنا خاصها تجي رقيقه شويه، ما تكونش غليظه. صافي كنجيبوا لاصوص ديالنا وكنديروها على هذا الشكل. فان شاء الله المره الجايه غادي نديرو هاد لاغوسيط، وغادي نديروها بصلصه بيضاء، وغادي نديروها بفرomاج، يعني هادشي كلها فيها غير الفرomاج وبلا صوص بيشاميل. صراحه هي كتجي رائعه. ان شاء الله المره الجايه نديرها معكم. صافي كنستمروا على هاد الطريقه، يعني كديروا غير الوسط، ما كديروش الجناب نهائيا. صافي وغنضيفوا البصله. غادي نرشو شويه ديال الزعتر من الفوق. فمن بعد ما عمرناها كلها، يعني درنا الفلفله، درنا البصله، درنا البطاطا ودرنا الفرomاج. صافي كنجمعوا على هذا الشكل. صافي الجوانب كنديروا لهم بحال هكا، كنجمعوهم
بحال شي فنيده بحال هكا، وكنقطعوا داكشي اللي كيبقى شايط. هذيك لاباط يعني ما تضيعوهاش، تقدروا ديروا بها بيتزا صغار. صافي كنديروها بنفس الطريقه ديال الاولى. من بعد ما وجدناهم حطيناهم في الطاوه ديال الفران، ولكن داك الجانب اللي درناه الفوق، ديك الثانيه اللي كتكون الفوق فاش لوينا في الاول كنديروها لتحت بحال هكا، يعني ما كتجيش باينه في الوجه الفوقاني. صافي كندهنوها بشويه ديال الزيت اولا الزبده، والاخرى غادي ندهنها بصلصه الطماطم اللي بقات شيطه عندي، غادي نديرها في الوجه ديالها. فمن بعد ما كملنا دابا غادي نضيفو الفرomاج ديالنا اللي كنديروه غير من الوسط. فمن بعد ما غادي نساليو غادي نديروه في الفرن اللي ديجا كنكونوا مسخنينه على درجه عاليه. صافي كنديروا البيتزا ديالنا في الفران، فهي دغيا كتوجد، يعني دغيا كطيب، ما كتاخذش وقت بزاف. فهذا هو الشكل النهائي ديال بيزويش، بيتزا ساندويش. كتجي على هذا الشكل. صراحه لاباط كتجي رطبه بزاف وكتجي غزاله، فانا غادي نقسم وحده باش تشوفوا الوسط ديالها كيف كتجي. كنتمنى انها تكون عجباتكم، ونتمنى انكم تجربوها. فهذا هو الشكل النهائي ديال بيزويش. الصراحه كتجي غزاله، ونتمنى انكم تجربوها وتقولوا لي كيف جاتكم. فانا كنتسنى لي كومونتير ديالكم، وشكرا بزاف على المتابعه وعلى التشجيع، وكنتمنى انكم ديما تبقاو تشجعوني، وما تنساوش تابوناو في لاشين. وشكرا لكم بزاف، والى اللقاء.